السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة وحديثة وحصرية وترند السنة دي إن شاء الله لطريقة عمل شال مثلث على شكل العيون. يعتبر شال 3D مميز جدا، والفكرة حصرية محدش شرحها قبل كده ومحدش شافها قبل كده. أتمنى يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم النهارده لونين للشال. اللون الاصفر ده بيكون شكل القاعده بتاعه الشال او شكل الشكل اللي بيكون حول العين، واللون الازرق هيكون او تركواز هيكون لداخل نن العين نفسه يا بنات. تمام. نقدر نستبدل الالوان دي، نقدر نستبدلها. ممكن نستبدل الاصفر دوت باللون الابيض او باي لون طبعا انت حباه، واللون الازرق ممكن بالاخضر او باللون الاسود، يعني ابيض مع اسود او ابيض مع اخضر وهكذا. بستخدم معاكم خيط برنسس سوفتي، هو انتي بيلينج ما بيوبرش، خيط تركي 100 جرام 250 متر. رقم ابرة الكروشيه المفروض تستخدميها رقم 4، لكن انا هستخدم معاه رقم 3.5 مليمتر. وعلى فكرة انا جربتها والمقاس بتاعها كويس جدا. بصوا الهوك بتاع الابره لما الخيط بنيجي نشتغل بيه مش داخل مخفي جوه ومش خارج بره بارز عن السن زي ما احنا شايفين. انا هستخدم 3.5، لكن لو حابين تستخدموا لغايه رقم 4 زي ما هو موضح هنا مفيش مشكله. بالنسبه طبعا للناس اللي بتشتغل تريكو بتستخدمي من ابره رقم 5 لرقم 6. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ببتدي اعملها ان انا بكون القطعه الاولى، وهنحتاج كمان بالاضافه طبعا لابره 3.5 او 4 هحتاج ابره تنظيف، وهنحتاج للمقص او القصافه. بستخدم اول حاجة اللون الازرق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وباجي على 2 من الاصابع. المسافة تكون كافية تسمح لي طبعا ان انا اشتغل بإبرة التنظيف في نهاية الشغل. على 2 من الاصابع او على صباع واحد ببتدي الف الخيط واكون دائرة سحرية، ارجع للخلف واجي تاني للامام. ما بجيبش الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، والف ايدي تاني الناحية التانية. بلف ايدي بقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي الناحية التانية. هسحب الخيط من ايديا زي ما احنا شايفين واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه لانه يقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة او البقرة هبتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هينفع طبعا اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسلة. لو حاسه ان الدائره السحريه واسعه شدي خيط البدايه، هتبتدي تقفلي او تضيقي سنتر او مركز الدائره. احنا هنا طبعا السلسله اللي قفلنا بيها دي بعتبرها ارتفاع الغرزه الاولى او جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو انا بشتغل بغرزه اكتر من سلسله، لكن احنا بنشتغل بغرزه الحشو وارتفاعها سلسله، فاذا هي نفس السلسله اللي ارتفعتها قفلت بيها هي اللي انا ارتفعتها لغرزه الحشو. هنا بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل بقى داخل الدائرة السحرية أكون 12 غرزة حشو. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معايا حلقتين على الإبرة، بلف الخيط وبخرج منه. ده 1 2 3 4 5 6 7. حاسة ان مركز الدائرة واسع، بشد خيط البداية شوية وابتدي اكمل. 8 9 10 11 12. كده بكون خلصت ال 12 غرزة، وبنتأكد طبعا من العدد. ده عندي بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام. في نهاية الشغل في أول غرزة اشتغلتها، بس طبعا قبل ما اروح لأول غرزة شايفين خيط البداية هبتدي أشده، بقفل مركز أو سنتر الدائرة بالشكل ده. هنروح فين دلوقتي؟ فين أول غرزة بقى اشتغلناها اهي، بتكون ضيقة شوية بس معلش لازم ندخل فيها، نقفل بغرزة منزلقة. خلي معايا خيط البداية وبسحب الخيط واخرج من تحت الحرف الفي للغرزة الاولى، وكمان تحت الحلقة اللي عندي على الابرة.
هلف الخيط واخرج من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبسيب مسافة 10 سنتي بردك، وببتدي اقص. بسم الله الرحمن الرحيم. هسحب بقى الخيط دوت وهبتدي ان انا اخفيه في الخلف او داخل الغرز بإبرة التنظيف او بإبرة يكون سنها يسمح طبعا، اللي هي طبعا الجزء اللي فوق ده بدخول سمك الخيط اللي بشتغل بيه. ببتدي انضف بقى خيوطي كده تمام. كده عندي خلف الشغل اهو. هاجي من الخلف وادخل الخيط بالشكل ده داخل الغرز، بحيث ان هو ايه يختفي، وفي نفس الوقت نكون واثقين ان شغلنا ايه تمام، ومش ايه هيفلت او هيفك مني خالص. وارجع تاني عكس، وافضل اتمم على الشغل بتاعي والوحدة بتاعتي، وارجع تاني عكس، بحيث ان كل ما انت تمشي عكس الاتجاه اللي انت خيطتي فيه بتكون خلاص الخيوط عمرها ما هتفك معاكي بالشكل ده. تمام كده الجزئية دي كده اقدر بقى اقص الخيط ايه وانا مطمنه. بكمل بردك الجزء التاني بنفس الطريقة، وكل الخيوط بنخفيها بالشكل ده يا بنات، اني بشتغل الشغل بتاعي وفي نهاية الشغل بشوف خيط البداية وخيط النهاية بخيطهم داخل الغرز. ده عندي الوجه طبعا ماليش علاقة بيه. هاجي هنا وارجع ادخل هنا اخيط بعيد عن المكان بس اللي انا كنت فيه، بحيث ان ايه ما يكونش في مكان ايه اعلى من مكان او حاجة مكلكعة كده ولا كده. تمام كده خلاص. هبتدي ايه اقص ايه الخيط بالشكل ده. انا كده عملنا قطعة مع بعض، ومعايا هنا كمان اكتر من قطعة بحيث ان احنا نشتغل على طول. اول واحدة هبتدي بقى ايه ان انا اشتغل باللون الاصفر. اللون الازرق هو عبارة عن نن العين من جوه، الجزء الداخلي من العين، والجزء اللي انا ايه هبتدي اوصل بيه الوحدات الصفرة مع بعض. طيب هي فين الوحدات الصفرة دي؟ هنشتغلها دلوقتي مع بعض يا بنات. بسم الله الرحمن الرحيم. بردك زي ما اتفقنا بنسيب مسافة كافية ان احنا ايه يا بنات نقدر ننضف بيها. بقفل عقدة بداية وهبتدي ارتفع كام سلسلة يا بنات. انا عندي هنا على الابرة حلقة، هرتفع بسم الله 1، وهعتبرها دي السلسلة اللي انا بقفل فيها نهاية العين بتاعتي. هرتفع بعدها 1 2 3 4 5. ايوه صحيح هما 6، بس ناخد بالنا ان كل مجموعة منهم بتتحدد لقسم معين. الغرزة الاولى ده هتكون الجانب من العين اللي هقفل فيه في النهاية، اما ال5 غرز دول فبيكونوا ايه جزء من رسمة العين نفسها. تمام. بعد ما اشتغلنا زي ما احنا شايفين 6 سلسلة، هروح لأي غرزة من ال12 بدخل تحتها بالشكل ده واسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي كمان على الإبرة كده 1 غرزة منزلقة، الغرزة كمان اللي بعدها منزلقة، الغرزة كمان رقم 3 منزلقة بالشكل ده. ارجع اشتغل كام سلسلة بقى دلوقتي؟ هشتغل 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 كده 5 من ال11. وليه بحدد الارقام دي يا بنات؟ علشان الرسمة بتاعتنا بعد كده 1 يبقوا 6، وبعد كده كمان 5. 1 2 3 4 5. 5 هيكونوا الاتجاه ده، وواحدة هتكون في المنتصف هنا، و5 هيكونوا في الاتجاه التاني. بسيب 1 2 3 غرز وبروح للغرزة رقم 4 بعدهم بشغل فيها منزلقة بالشكل ده اهو. 1 واللي بعدها كمان منزلقة 2 واللي بعدها كمان منزلقة 3. اتبقى عندي كام؟ 1 2 3.
خلاص التلاتة دول بسيبهم، بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح لأول سلسلة هدخل فيها في الحلقة الخلفية الباك لوب، واسحب الخيط منها واخرج، بس هخلي معايا خيط البداية هنا اهو تمام، واسحب بغرزة منزلقة بكده بكون قفلت العين. طيب هل انا تاني يعني محتاجة بقى ان اشتغل حاجة تانية؟ طبعا احنا لسه بنكمل السطر بتاعنا. السطر اللي جاي برتفع سلسلة، انا هنا واقفة فين يا بنات؟ عند الجزء السلسلة اللي هي في المنتصف، زي السلسلة اللي في المنتصف هنا. ارتفعت سلسلة وهشتغل داخل السلسلة دي، وبخلي معايا كمان خيط البداية على الابرة، غرزة حشو كده 1، وهبتدي على 5 غرز سلاسل اللي جايين هشتغل عليهم غرز حشو، كل واحدة فيهم غرزة، عفوا بس قبل ما اروح اشتغل ال5 بعد الحشو دي بشتغل سلسلة، يعني هنا بشتغل حشو سلسلة، وفي نهاية السطر قبل ما اروح للحشو دي اقفل فيها بشتغل كمان سلسلة، يبقى كده حشو سلسلة. بروح بقى الاول غرزة 1 2 3، وخيط طبعا البداية معاها بنخفيه معانا 4 5. كده خلصت الجزئية دي، وصلت للثلاث الغرز اللي كنت شغلاهم منزلقة. هدخل فوق اول واحدة فيها اشتغل غرزة حشو عادية، واللي في المنتصف اللي في السنتر هنا هشتغل فيها 3 حشو انكريز في نفس الفراغ، بعمل تزايد وبشتغل 3 مرات، 1 كمان مرة، 2 كمان مرة، 3. بقالي الغرزة رقم 3 من غرزة المنزلقة، بدخل فيها واشغل غرزة حشو تمام كده يا بنات. هنا هلاقي 5 غرزة سلسلة، زي ما قلت لكم احنا بنقسم ال11 دول ل5 وسلسلة و5. اول 5 منهم اهي بدخل بشتغل فوقيهم 5 حشو، 1 2 3 4 5 سلسلة، 1 سلسلة، هروح للفراغ اللي جاي واشغل غرزة، 1 سلسلة، وبعد كده اكمل ال5 دول، 1 2 3 4 5. بنكون كده خلصنا ال5 دول. هيقابلني بقى ال3 منزلقة عندي هنا، بروح اشتغل اول واحدة منهم، ده 1، ورقم 2 بشتغل عليها 3 مرات، بس ادخل في الحلقة كاملة، 1 2 3 في نفس الفراغ، ارجع منزلقة اللي هي اللي فوق المنزلقة، بشتغل 1 حشو اللي هي منزلقة رقم 3، ارجع ال5 غرز اللي جايين بشتغل عليهم 5 غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5. كده خلاص الخيط اللي في الخلف هو اختفى، اي حاجة بقى باينة منه ببتدي ان انا اقصها وانضفها. بعد ما خلصنا ال5 ما ننساش سلسلة، وهروح لاول غرزة اشتغلتها اهي عندي بقفلها بغرزة منزلقة. كده السطر الاول عندي خلاص تمام. شايفين يا بنات شكل العين؟ حاجة جميلة جدا مميزة وشيء جديد خالص، يعني محدش عمله قبل كده. ابتدي اقص الخيط
واسحب بالشكل ده الخيط من هنا، وبإبرة التنظيف هبتدي بقى انضف الوحدة. السطر اللي جاي بنشبك فيه 2 عين مع بعض، وببتدي بعد كده اعمل السطر اللي بعده. يعني بصوا انتوا بتعملوا العيون الاول وبتشبكوا السطور بتاعه العيون، وبعد كده بنبتدي نشبك السطور في بعضها. بدخل كده تحت الغرز وابتدي انضف تحت الغرز زي ما احنا شفنا مع بعض. هكمل وارجع لكم. السطر التاني ببتدي اشتغل على وحدتين. هبتدي بردك اسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء وعقدة بداية. في بدايتنا دايما بنشتغل 6 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. وفي وحدتنا الدائرية ابتدي اشبك ب3 منزلقة فوق 3 غرز. 1 انا بس محتاجة ان انا اوسعها عشان لما اجي اشتغل ما تكونش ضيقة معايا اوي. كده 1 2 3. كده اشتغلنا 3 منزلقة. هبتدي اشتغل 11 غرزة سلسلة. 1 2 3 4 5. دول ال5 بقية العين دي، وسلسلة في المنتصف اللي هي بتكون مشتركة ما بين العين دي والعين التانية. وبعد كده 1 2 3 عفوا 3 4 5. يبقى 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وهبتدي اجيب عين تانية ومنزلقة. 1 2 3. ارجع 11. 1 2 3 4 5. بقية العين دي 6 اللي هي هكون في منتصف العين. وبعد كده 1 2 3 4 5. كده بنكون كملنا 11. بسيب 1 2 3 وبروح للتلاتة اللي جايين بشبك بمنزلقة. 1 2 3. ارجع 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هنعد من هنا يا بنات بقى. بصوا انا عندي دي اول منزلقة. هبتدي اعد 1 2 3 4 5. رقم 6 هدخل فيها باخد منها ضلعين واعمل غرزة منزلقة. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وهنروح فين؟ بعد بقى من هنا 1 2 3 وفي رقم 4 منزلقة. 1 واللي بعدها كمان منزلقة. هي الغرز بس ضيقة شوية. 2 3 زي ما احنا شايفين 3 غرز منزلقة. ارجع 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. في اول غرزة اشتغلناها بدخل اهو وبشبك بغرزة منزلقة. خلي معايا كمان خيط البداية بالشكل ده. كده بقى احنا عملنا السطر التاني وهيتشبك مع الاولاني، والسطر اللي جاي بيكون فيه 3 وحدات وهكذا. سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه وبدخل اشغل غرزة حشو. 1 حشو. بعد كده 1 سلسلة. بعد كده 5 حشو على ال5 فراغات اللي جايين. 1 2 3 4 5. وصلنا لل3 منزلقة. اول واحدة بشتغل عليها عادي غرزة حشو واحدة. اللي في المنتصف بشتغل عليها انكريز تزايد، يعني بشتغل في الفراغ 3 مرات. 1 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 كمان مرة في نفس الفراغ. 3 هرجع
فوق المنزلقة اللي بعدها غرزة حشو واحدة، ارجع هنا على الخمسة غرزة سلسلة، 5 غرزة حشو، واحد. طبعا هو خيط البداية ده بيفضل مضايقنا شوية لغاية ما يختفي خالص. 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده. احنا طبعا كل عين لوحدها زي ما احنا شايفين. طيب انا عشان بقى اكمل فوق المنزلقة اللي عندي هنا او فوق السلسلة اللي في النص هنا، هاخد قبلها سلسلة وهروح للفراغ ده واشغل فيه غرزة حشو، وبعدها سلسلة واروح للخمسة وابتدي اشغل 5 غرزة حشو على 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. تمام. اول واحدة من التلاتة بشغل فوقيها حشو، ورقم 2 بشغل فوقيها تزايد انكريز ب3 حشو، 1 2 3، ونرجع 5 حشو بس قبليهم طبعا الغرزة رقم 3 من غرزة المنزلقة اللي تحت بشتغل عليها غرزة حشو واحدة، وبعد كده ال5 غرزة سلسلة عليهم 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. كده وصلنا لمكان المركز اللي هنا دوت او الزاوية اللي هنا، سلسلة وفي الغرزة نفسها اهي بشتغل حشو وبعدها سلسلة. ده ليه يا بنات السلسلة دي؟ عشان تديني التدويرة دي اللي احنا شايفينها او الزاوية دي اللي احنا شايفينها. بعد كده 5 حشو، 1 2 3 4 5. اول واحدة من المنزلقة بشتغل عليها حشو عادية، تاني واحدة بشتغل فوقيها انكريز تزايد، بشتغل في الفراغ 3 مرات، واحد 2 3 في نفس الفراغ، غرزة حشو على المنزلقة رقم 3، وبعد كده 5 سلسلة فوقيها 5 حشو، 1 2 3 4 5. فوق المكان اللي فيه المنزلقة هنا باخد سلسلة، ما ننساش فوق المكان هنا بدخل اشتغل حشو وكمان سلسلة واروح اشتغل ال5 غرزة السلسلة دول فوقيهم 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5. 1 2 3 اول واحدة فيهم حشو عادية، لازم ادخل تحت حرف الحلقة الخلفية كامل كده. 1 والغرزة اللي جاية انكريز فيها تزايد يعني بشتغل فيها 3 مرات، 1 2 3. الغرزة الأخيرة غرزة واحدة وارجع اشتغل على ال5 غرزة سلسلة، 5 غرزة حشو، وبكرر لغاية نهاية الشال كل سطر بشغله بالطريقة اللي احنا شفناها دي يا بنات. وشفنا ازاي بنجمع ما بين وحدتين، ونقدر كمان نجمع ما بين 3 بنفس الطريقة. هقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. كده 1 2 3 4 ودي رقم 5 سلسلة ما ننساهاش طبعا، وبروح فوق اول غرزة اشتغلتها اهي وبقفل بغرزة منزلقة. تمام كده اهو. بظبط شغلي
وطبعا لسه بقى لما نيجي نشبك الوحدات في بعضها هنشوف شكل الشغل بتاعنا ايه. طيب انا بعد كده ببتدي بقى ايه، الف خيط على الابرة، وبعد كده اسيب 10 سنتي، وبعد كده هبتدي ايه اقص، علشان زي ما اتفقنا مع بعض نقدر ان احنا ننضفه بإبرة التنظيف. السطر اللي جاي معانا بيكون 3 وحدات، يعني زي ما احنا هنا عاملين وحدتين هنا هيكون في 3 وحدات، والسطر اللي بعده بيكون 4، والسطر اللي بعده 5 و6 و7 وهكذا لغايه ما توصلي لطول السكارف او الشال المثلث اللي انت حباه. المقاس اللي انت حباه تفضلي تزودي في السطور. طبعا بنكون عندنا هنا 3 وحدات. طيب هنشبكهم مع بعض ازاي؟ ومش هطول عليكم، مش هشرحها لان احنا كده كده شرحناها في الوحدتين اللي احنا شبكناهم مع بعض دول، بس هقولها لكم نظر يا بنات. احنا دلوقتي بنعمل ايه؟ بدايتنا بتكون عقدة بداية، وبعد كده 6 سلسلة. بشبك هنا ب3 منزلقة، 11 سلسلة، 3 منزلقة، 11 سلسلة، 3 منزلقة، 11 سلسلة اللي بتكون جاية الزاوية هنا 3 منزلقة. طب ال3 منزلقة هنا اللي هيكونوا في الزاوية هنا بيكونوا ازاي؟ انا هنا شبكت في 3 منزلقة في 3 غرز، بسيب 3 بعديهم، وبعد كده في ال3 اللي بعديهم بشبك المنزلقة اللي في الكوب بتكون في القاعدة. ارجع عندي 5 سلسلة منزلقة في المكان اللي في المنتصف هنا زي ما اشتغلت هنا بالظبط. ارجع 5 سلسلة وبروح المكان دوت يا بنات بشتغل فيه 3 منزلقة على 3 غرز، 5 سلسلة منزلقة في المنتصف في السلسلة اللي هي رقم 6 زي المكان ده بالظبط، 5 سلسلة، وبروح هنا اعمل 3 غرزة سلسلة 3 غرزة منزلقة عفوا، وبعد كده 5 سلسلة وبشبك منزلقة في اول غرزة اشتغلتها. اماكن غرزة الحشو احنا عارفينها، بنرتفع سلسلة، بشتغل حشو في الفراغ الاول، وبعد منه سلسلة، وبعد كده 5 غرزة حشو. تمام. بعد كده باخد اللي هي الغرزة الأولى من المنزلقة حشو، وفي النص بشتغل 3 حشو بتكون تزايد، وبعد كده حشو واحدة، أرجع 5 غرزة حشو، بعد كده باخد سلسلة حشو سلسلة، وبعد كده 5 حشو، وبعد كده بكمل بنفس الطريقة زي ما شرحنا هنا بالظبط. عرفنا طبعا في الجوانب بنشتغل ازاي، في المنتصف بنشتغل ازاي، وهكذا. بكمل بقى عدد السطور لغاية ما اوصل لحجم او مقاس السكارف اللي انا عاوزاه او الشال المثلث اللي انا عاوزاه. السطر ده بيكون 3 وحدات، اللي بعده بيكون 4، اللي بعده بيكون 5 6 7 8 10 لغاية ما توصلي لعدد السطور اللي انتي حباها. نكمل بنفس الطريقة، هكمل السطر دوت وارجع لكم نشبك الجزئية دي كلها مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين دي كده السطر الثالث. احنا كده كونا وحدة واحدة لوحدها، وعرفنا ازاي نكون وحدتين، وكمان بنفس الطريقة كونت ال3 وحدات زي ما احنا شايفين. السطر اللي بعده هيكون طبعا الاماكن اكتر من الوحدات اللي معانا زي ما احنا شايفين. طيب هبتدي بقى اوصل السطور دي في بعضها. ببتدي طبعا اكيد من اول سطر، هسيب مسافة من الخيط وابتدي اقفل عقدة بداية، بجيب اول وحدة او اول سطر موجود عندي يا بنات، وبعد كده بعمل ايه؟ شايفين بقى الغرزة اللي كانت عندي هنا الحشو اللي في المنتصف دي، بدخل فوقيها وبعمل غرزة منزلقة، ارجع ارتفع 1 2 سلسلة، هجيب السطر رقم 2 في الغرزة رقم 3. انا عندي هنا 3، بصوا 1 2 3، من تحت الغرزة رقم 3 بنزل تحت حرف الفي واسحب خيط بمنزلقة من تحتها، ومن تحت ايه الحلقة اللي عندي على الابرة هرتفع 1 2 سلسلة، وارجع تاني لنفس المكان اللي انا كنت فيه بمنزلقة. تمام يا بنات. بعد كده 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. هاجي فين هنا؟ بحاول بصوا عشان تكونوا ايه واضح معايا ومعاكم الشغل. انا هنا دلوقتي فين؟ في المكان ده، المكان اللي هو بيجمع ما بين الاتنين العين. بجيب بقى الغرز عندي هنا، انا دي عندي كده غرزة الحشو اللي في المنتصف، دي سلسلة والحشو والسلسلة. باجي هنا في المنتصف بشبك بمنزلقة سلسلتين، 1 2، هنزل تاني فين يا بنات؟ للوحدة الأولى عندي بعد ما شبكت هنا عند الغرزة رقم 3 في ال3 اللي تحت في المنتصف، منزلقة سلسلتين كمان، 1 2، وارجع تاني فوق اهو مكان السلسلة
التانية منزلقة، ارجع اشتغل 7 غرزة سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وهروح فين يا بنات؟ هروح لمكان الغرزة الحشو اللي عندي هنا اللي هي في الزاوية، منزلقة سلسلتين 1 2. هطلع هنا، شايفين بقى الغرز اللي هنا دي في المنتصف، الغرزة اللي في المنتصف رقم 2 بسحب بيها بمنزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع كمان سلسلتين 1 2 وارجع انزل تحت تاني في نفس الفراغ اللي انا كنت فيه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. السطر الاول عندي خلاص اتشبك مع السطر التاني، بسيب مسافة من الخيط وابتدي اقص الخيط، والخيوط دي كلها طبعا في النهاية بنبتدي ننضفها زي ما احنا شايفين. بصوا يا بنات خلاص بيبتدي الشال يتكون قد ايه جميل ومميز. طيب عشان نشبك بقى ال3 وحدات بعضهم بسيب مسافة 10 سنتي، وده كله ليه يا بنات عشان اقدر بإبرة التنظيف ان انا اخفي الخيوط دي كلها داخل الشغل بالشكل ده. عملت غرزة عقدة بداية، هاجي هنا عند بداية الشغل بدخل، لسه طبعا ما نضفتش الخيط دوت، هنضفه بعد ما نخلص شغلنا خالص. بدخل اشبك بغرزة منزلقة وارجع تاني اكرر. هنا كنت برتفع بعد المنزلقة 1 2 سلسلة، واجي هنا عند منتصف العين في الغرزة رقم 2، يعني عندي هنا 1 2 وفي المنتصف هنا بدخل من تحت الغرزة بالشكل ده، بس طبعا خيطي من فوق مش من تحت الإبرة. هسحب غرزة منزلقة سلسلتين تاني 1 2، برجع تاني لنفس المكان اللي انا كنت فيه واشبك بغرزة منزلقة 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وبروح فين يا بنات بقى؟ عندي هنا المكان اللي في المنتصف اهو بعد الشغل عشان تشوفوا اكتر. انا هنا المكان المفروض انا بشبك هنا بهنا، باجي هنا عند المكان ده بدخل تحت السلسلة الاولى خيطك لفوق بمنزلقة سلسلتين 1 2 وبنزل فين يا بنات؟ شايفين بقى منتصف هنا عندي اللي هي منتصف العين فوق الغرزة رقم 3، انا عندي هنا 1 ودي رقم 2، بدخل واعمل منزلقة سلسلتين 1 2 وارجع تاني هنا فوق في المكان ده غرزة الحشو بسيبها، بروح تحت السلسلة اشبك بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بعد كده 7 سلسلة 1 2 3 4 عفوا يا بنات بنكمل 5 6 7. وهروح فين بعد ال7 دول؟ هلاقي نفسي عندي هنا في المكان ده مكان السلاسل زي ما احنا طبعا عارفين. بدخل اول سلسلة اهي بشبك فيها بغرزة منزلقة، ارجع ارتفع سلسلتين 1 2، هلاقي نفسي فين؟ عند مكان لما نظبط شغلنا عند المكان ده اهو يا بنات. تمام، في الغرزة اللي في المنتصف برفع شغلي طبعا الخيط لفوق، انا عندي هنا 1 2 3 بسيب اول واحدة واخر واحدة وباجي في المنتصف هنا بسحب بغرزة منزلقة سلسلتين 1 2 وارجع تاني لمكان السلسلة اللي انا بسيب الحشو بروح مكان السلسلة اشبك بغرزة منزلقة. تمام يا بنات. بعد كده 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. وفين بروح؟ نعدل بس شغلنا اهو، بروح لفين؟ بسيب طبعا الاماكن دي وباجي هنا عند المكان اللي بيجمع الغرزتين العيون ببعضها، اول سلسلة بشبك فيه بمنزلقة 1 2 سلسلة وانزل لوحدتي طبعا عند ال3 غرز حشو في المنتصف هنا، بسيب اول واحدة واخر واحدة وهنا في المنتصف بشبك بغرزة منزلقة 1 2 سلسلة تاني، برجع لنفس المكان اللي كنت فيه
بسيب بقى غرزة الحشو فوق السلسلة اللي هنا في المنتصف، بشبك بغرزة منزلقة، ارجع واحد، بسم الله، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. لو حابين تقللوا مكان السبع سلاسل تخلوها ستة يا بنات مفيش مشكلة، لكن هي طبعا دوت الباترون كده، والاعداد دي هي اللي بتكون مظبوطة معانا. بصوا بقى لما بتجمع الشال على بعضه. واخر حاجة طبعا احنا بعد ما عملنا زي ما احنا شايفين 7 سلسلة، بنزل تاني لغرزة الزاوية اللي هنا يا بنات، بشبك بغرزة منزلقة سلسلتين، واحد اتنين، بروح فوق هنا عند المكان اللي في المنتصف عندي واحد اتنين تلاتة، فوق الغرزة رقم اتنين، خيطك لفوق. بصوا انا لو خليت الخيط لتحت مش هعرف اشتغل، فاذا لازم يكون الخيط لفوق. بحب دايما اوريكم عملي عشان ايه، في بنات بيقولوا ليه انا بعمل كده. واحد اتنين، وبيسألوني على فكرة. برجع تاني للمكان اللي انا ايه شبكت فيه. خلاص بلف الخيط وبسيب 10 سنتي من الخيط اللي معايا، وببتدي بقى ايه اقص. بصوا بقى يا بنات، دي بتكون النهاية لفكرتنا النهاردة او فكرة الشال بتاعنا النهاردة. اعتقد طبعا واكيد اكيد اكيد ان هي فكرة حصرية ترندي جديدة جدا مميزة. تقدري تعملي منها بندانة، تقدري تعملي منها سكارف خفيف على الرقبة، تقدري تعملي منها شال مثلث كبير جميل. ممكن حتى لو انتي مش حابة ان هو يكون خفيف لان فيه فراغات كتير، بس على فكرة هو تقيل، مش هيكون خفيف ومش هيبرد. ممكن تعملي تحت منه بطانة بتكون بنفس لون، مثلا لو هتستخدمي الاصفر زي هيكون بنفس اللون الاصفر، بس بصراحة انا شايفاه مش محتاج بطانة وجميل جدا، مش محتاج انك تركبي شراشيب. في النهاية بلضم بقى ايه الخيط دوت، وفي الخلف ببتدي ادخله في الاماكن، يعني مثلا زي هنا عشان بس ايه يكون واضح معاكم ويكون كل حاجة شرحناها، مفيش حاجة ايه ناقصة معانا. باجي بقى هنا في المكان ده، ادخل هنا مثلا مرة وارجع تاني مرة الجهة دي، وارجع تاني مرة كده، وداخل الدايرة دي هدخل، بس الخيط معايا طبعا ايه خلاص قصير، انتوا تزودوه شوية. بدخل كده وبعد كده ببتدي اشد الخيط، وفي النهاية ببتدي اقص زي ما احنا شايفين بالشكل دوت اهو. وببتدي انضف بقى كل الخيوط دي في النهاية بشكل بسيط. دي كانت فكرتنا النهاردة، مش هطول عليكم. اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة، وكمان تنول اعجابكم، وكمان تعملوا منها حاجات كتير تفرحكم ليكم ولاحبابكم واصحابكم، وكمان تعملوها شغل وتستفيدوا كلكم منها يا رب. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.